مرحبا، بهذا الفيديو رح نتعرف على موقع من خلاله رح ننشئ فيديوهات ذكاء اصطناعي. أول خطوة رح أترك لكم رابط الموقع بالوصف أسفل الفيديو بأول تعليق. بعدها رح تفتح معنا هاي الصفحة، رح نروح نضغط لحتى نسجل داخل الموقع. التسجيل رح يكون عن طريق أحد حسابات جوجل، بتحدد على جوجل وتختار أحد الحسابات. بعدها من هون رح نحدد أحد الخيارات، نضغط على person، continue، هون كمان أحد الخيارات continue، هون كمان أحد الخيارات continue. بعد ما أكملنا التسجيل ولحتى نستخدم الموقع بشكل صحيح، بروح على ثلاث نقاط من الأعلى وبنحول لسطح المكتب، نضغط إصدار الموقع لسطح المكتب. من هون راح نضغط على خيار Create Video، نضغط عليه، ومن هون راح تحدد الفيديو سواء سطح المكتب أو بشكل طولي. حددنا بشكل طولي. بعدها راح يعطيك خطوات إنشاء الفيديو. من هون راح نضغط على X بنسكرها، وبنختار هاي الجهة من صورة الشخص، راح نضغط وراح نختار delete لحتى نختار شخصية أخرى. بعدها نضغط بعد ما راحت الشخصية الأولى، ومن هون راح تختار أحد الشخصيات. خيار اللي بجانب صورة الشخصية، من هون راح نحدد الصوت، نضغط على السهم، بعدها على الخيار الأول. Hey there. ومن هون راح نسحب، فيك تسمع الصوت. بعدها راح نحدد أحد هاي الأصوات. Hey there. نضغط عليه، والخيار اللي بعده راح ندخل النص بهاي الخانة، إما تدخل صوت أو بتدخل النص لحتى يكون على الفيديو. بعد ما كتبت، ومن الأعلى في عندي هذا الخيار باللون البنفسجي، راح نضغط عليه، راح يعطيك هاي الصفحة. نضغط على المستطيل البنفسجي كمان submit، وبعدها هون راح أحدد رقم 1، وهون فيك تحدد أي خيار أو فينا ما نحدد، ونضغط على submit المستطيل البنفسجي. حاليا الفيديو عم بيتم تحميله، وننتظر حتى يكتمل التحميل ونسمعه مع بعض. وعلى هذا الموقع مسموح لك باليوم 3 فيديوهات، فيك تغير حساب الجيميل لحتى تستخدم أكثر أو تعمل أكثر من فيديو. بنهاية الفيديو لا تنسوا تحطوا like على هذا الفيديو، تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس. والفيديو أصبح جاهز، نضغط على سطح الفيديو، في عندي 3 نقاط نضغط عليهم، هيعطيك من الخيارات الخيار الثاني تنزيل أو تحميل، نضغط عليه لحتى نحمله لجهازنا. وهذا هو الفيديو بالشكل النهائي، مثل ما انتم ملاحظين صوت مع حركة بشكل منتسق.